السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بمتابعي قناة لا بوزيتيف. شكرا على المتابعة ديالكم، على الثقة ديالكم، على الدعم والتشجيع اليومي ديالكم. ولكن اليوم في حقيقة بغيت نشكر واحد الفئة من الناس اللي دعموني وساندوني منذ بدايتي ولمدة 10 سنين. مني بديت كأخصائي تغذية صاحبة ركن تغذية في جريدة المساء إلى يومنا هذا، وهما كيساندوني كيشجعوني كيثقوا فيا كيتواصلوا معايا مدة ديال 10 سنين، كيتبعوا مقالاتي اليومية من الاثنين حتى الجمعة، ودائما كيكون واحد التواصل واحد التشجيع. فئة القراء الأوفياء ديالي كنقول لكم شكرا لكم بزاف، راكم عزاز عزاز عزاز، ليكم مني كل احترام وكل تقدير. كما كتحترموني وكتقدروني كتشجعوني كتثقوا فيا، كما كتواصلوا معايا دائما، ف ما لقيتش صراحه كيفاش نعبر لكم على هذا الحب وعلى هذا الاحترام. بزاف ديال الناس كيراسلوني كيقول انهم كياخذوا الجريده فقط لحبهم لركن التغذيه ديالي، وبزاف الناس اللي كيتواصلوا معايا وكيقولوا يعني لما كنجاوبهم على الاستفسارات ديالهم كيبقى بيناتنا واحد اكثر من يعني واحد علاقه ديال صداقه زوينه بزاف. فمن خلال الفيديو ديال اليوم بغيت نوصل او نبلغ رساله للقراء الاوفياء ونقول لهم انه كتبقى الصحافه الورقيه هي العشق الاول ديالي، تبقى جريده المساء هي البيت الاول ديالي. فشكرا لكم كاملين. انا ما اختاريت نعمل قناه على اليوتيوب الا لانه كاين فئه من الناس ما كتقتنيش الصحف، ولكن كتلتجئ باش تاخذ المعلومه، يعني كتفضل انها تشوف شي حاجه وسيله مرئيه. ولذلك انا عملت هذه القناه هذه باش نوصل لهذه الفئه من الناس الصوت ديالي، الرساله ديالي، المعلومات ديالي، وباش نتواصل معهم حتى هما باش نفيدهم وعلاش لا نستافد منهم. وكنشكر كذلك زملائي، وكنشكر كذلك أصدقائي في وكالة أخبار المرأة اللي رئيس التحرير ديالها حتى هو تغفية، عطاني محررة قسم التغذية والصحة من بداية 2013 إلى يومنا هذا. شكرا لك بزاف. رئيس تحرير فلسطيني. وكالة أخبار المرأة كتضم نخبة من الإعلاميين والإعلاميات العرب، فلسطينيين، مصريين، سودانيين، سوريين، كاين بعض المغاربة، تونسيين، جزائريين، كاين يعني إماراتيين، سعوديين، مختلف بلدان العالم العربي. فشكرا لك أنك عطيتني هذه الفرصة نكون من ضمن لائحة الإعلاميين المتميزين اللي كتضمهم وكالة أخبار المرأة. شكرا لكم جميعا، وشكرا للمتابعي على قناة لا بوزيتيف اللي مازال عاد كيتعرفوا عليا، ومن حقهم كيسولوني على بزاف الامور لانهم ما كيعرفونيش. فكنشكرهم بزاف، كنشكر بزاف ديال الناس اللي يعني بفضل مساعدتهم قدرت انني نوصل لكم. فشكرا لكم جميعا. فيديو ديال اليوم غادي يكون عبارة على رد على بعض الاستفسارات ديالكم كنوع من التفاعل بيناتنا، ولو انني كنحاول رد في لي كومونتير او كنحاول نرد في لي زيميل، كنحاول يعني، ولكن كيبقاو بعض الاستفسارات اللي اما كتكرر اما كنلقاها مهمه، فكنحاول نخصص لها فيديو. من ضمن هذه الاستفسارات كان سؤال كيقول صاحبه انا عندي واحد المشكل، انه بعد ما كنسالي التمرين الرياضي مباشره ملي كنسالي التمرين الرياضي ديالي كنحس بواحد الرغبه شديده انني ناكل شي حاجه مالحه. ملي كنخرج ما كيبان لي غير الحانوت كنمشي ناخذ شيبس ولا كناخذ شي بسكوي مالح، لان ديك لونفي كيكون لا يقاوم. فشنو الحل هنا؟ كنقول لك انه هذا الشيء اللي واقع لك راه عنده تفسير. انت ملي كتعمل واحد المجهود رياضي فانت كتعرق، كتفقد السوائل، ومع هاد السوائل كتفقد معادن، من ضمن هاد المعادن كتفقد البوتاسيوم. الفقدان ديالك السوائل والبوتاسيوم هو اللي كيعطيك داك الرغبه الشديده في انك تاكل شي حاجه مالحه.
هنا نصيحتي لك انك دائما دي معك واحد القرعه كبيره ديال الماء كل ما حسيتي بالعطش، ولا حاول انك تعود راسك انك تشرب الماء ومومون ديال التمرين، ودي معاك بعض الفواكه الجافه، لوز، قرقاع، تميرات، ودي معاك موزه مثلا اللي تاكلهم في يعني في التمرين. ملي كتاكل هاد الماكله هذه اللي فيها البوتاسيوم وكتاكل كذلك كتشرب كذلك الماء، فانت ملي كتسالي التمرين ديالك فما ما كيكونش هذاك لونفي انك تاخذ شي حاجه مالحه، وبالتالي المشكله ديالك ان شاء الله غادي تحل وما غاديش تخرب كذلك الريجيم ديالك اذا كنتي كتعمل الرياضه زائد حميه لانقاص الوزن. كنتمنى نكون اجبت على الاستفسار ديالك. السؤال الثاني كان كيفاش ندير حميه ونقص الوزن ديالي بلا ما يطرح الجسم ديالي. دونك هنا الجواب ديالنا انه اولا خاص تكون واحد الحميه اللي مزيانه. كنقصد بالحميه مزيانه اولا نظام غذائي متبع مزيان يكون فيه انقاص الكميات وتحسين جوده الاكل اللي كتاخذيه. دونك هنا الا عملتي واحد الحميه اللي قاسيه غطيحي فيها واحد نسبه كبيره من الكيلوات في الاسبوع، بحال داكشي اللي كيجيكم دابا في اليوتيوب نقص 10 كيلو في اسبوع، نقص ما عرفت شنو. فبغض النظر واش هاد العناوين المثيره والصحيحه ولا لا، فاذا كانت هاد الحميه فعلا قاسيه غتنقصك هاد الكيلوات الكثيره في مده قصيره، فهذا ايضا غيؤدي الى ترهل الجلد ديالك. فتجنبي اي حميه قاسيه. معدل هبوط الوزن كيكون من تقريبا نص كيلو لكيلو في الاسبوع، فهذا مزيان مثالي رائع، وحاولي تمشي بشويه بشويه. زائد مع الحميه ديال انقاص الوزن حاولي تعملي رياضه، واخا غير المشي. اذا عملتي المشي حاولي يكون اكثر من الساعه. ملي تكوني كتمشي حاولي تناوبي ما بين المشي وما بين المشي السريع، وحاولي تحركي يديك ومومون ديال رياضه المشي. فوالا. واذا كنتي كذلك كتعملي حميه فحاولي ما امكن انه المناطق بحال البطن، الارداف، الفخذين حاولي تدهنيهم بزيت مثلا زيت لوز، زيت ارغان اذا عندك. هذا كذلك كيساعد انه ما يكونش واحد الخطوط في الجسم ديالك. دونك نتمنى يكون الجواب ديالي واضح. سؤال موالي، سيدة حامل كتقول انها زادت الوزن خلال فترة ديال الحمل، وكتسائل شنو زيادة الوزن الطبيعية اللي تقدر تزادها المرأة الحامل فترة ديال الحمل. دونك هنا قبل ما نقولوا الزيادة الطبيعية خاصنا نقسموا النساء الحوامل لثلاثة ديال الأقسام. كاينة امرأة اللي كتكون عندها زيادة الوزن قبل ما تحمل، دونك نقولوا سمينة، وكاينة سيدة اللي كيكون عندها الوزن ديالها جيد متوسط مزيان، وكاينه المراه اللي كتكون نحيفه. دونك هنا اذا كانت المراه سمينه فمعدل زياده الوزن الطبيعي خلال مرحله الحمل كامله تيكون ما بين 6 حتى 11 كيلوغرام. اذا كان الوزن ديالها متوسط يعني واحد الوزن نقدر نقولوا عادي، فزياده طبيعيه ما بين 11 حتى ل 16 كيلوغرام. اذا تزادت اكثر من هذه الزياده هذا فتقدر تدخل في سمنه مفرطه. اما اذا كانت السيده نحيفه فالزياده معدل الزياده الطبيعي خلال فتره الحمل من بدايه حتى اخر الحمل فيقدر ب 13 حتى ل 19 كيلوغرام. دونك هنا خصكم تعرفوا انه في خلال فتره الحمل في الفتره ديال الوحم فهنا كتقدر تنقص السيده لان ما كتكونش كتاكل، كتكون القاي كيكونوا مجموعه ديال الاعراض، فكتقدر تنقص واحد الكميه يعني من الوزن ديالها، وكيما من بعد كتبدا تريكوبيري. غير هو كاينين بعض النساء اللي كينقصوا بزاف خلال فتره الحمل، هنا خاصها تستشر مع الطبيب المختص ديالها اولا مع اخصائي التغذيه اللي متبعه معاه. دونك هنا باش تعرف السبب، لان يقدر يكون ما كتاكلش مزيان او لا يقدر يكون عندها شي خلل معين. دونك هنا ضروري خصها استشاره ديال الطبيب ديالها. دونك نتمنى نكون وضحت ونكون أجبت. في نفس السياق سؤال آخر تيقول أنه سيدة كتقول أنا حاملة وزدت واحد زيادة كبيرة في الوزن ديالي، واش ممكن أنني ندير حمية لإنقاص الوزن أو لا دايت؟ هنا كنقولوا لها أنه في هذه الحالة هذه
يفضل انه خاصش المراه دير واحد الريجيم لانقاص الوزن او مومون ديال الحمل او لا مومون ديال الرضاعه، لان هذا يقدر ياثر على الجنين او لا يقدر ياثر على افراز الحليب ديالها. كدير واحد النظام غذائي اللي مزيان، يكون متنوع، تحترم فيه الكميات، تحترم فيه كذلك لا كاليتي ديال الماكله اللي كتاخذ، مي خاصها الاحتياجات ديالها تاخذهم، لان هي راه ماشي مسؤوله غير على راسها، راه مسؤوله على راسها ومسؤوله على تكوين واحد الجنين. فالحميه تقدر تؤدي بها الى فقر او لا نقص بعض المغذيات بحال الحديد، بحال حمض الفوليك ومجموعه اخرى من المغذيات اللي غتاثر على الصحه ديالها وعلى الصحه ديال الجنين ديالها. دونك هنا خاصكم تردوا البال وما يعني ما تهوروش في هذه الامور هذه. السؤال الموالي على المراه في المرحله ديال العاده الشهريه. المراه في المرحله ديال العاده الشهريه كتعرض مجموعه ديال الاعراض. دونك السؤال كان شنو سبب اللي تيخليني مقلقه دائما في الوقت ديال العاده الشهريه، واش كاين شي وسيله انني نضبط هاد العصبيه والقلق ديالي. دونك هنا كنبغي نقول ان المراه او مومون ديال وغادي ندير واحد الفيديو خاص بمتلازمه ما قبل الطمث، وهذا فيديو غيكون توضيحي شنو النظام الغذائي بالتفصيل للمراه في الايام اللي كتسبق مباشره مرحله نزول العاده الشهريه، وكذلك في المومون ديال الطمث ديالها. وهو غيكون فيديو جد مفيد، نوعدكم ان شاء الله غادي نديرو. دونك هنا غير بعجاله باش نرد على هذا الاستفسار هذا. دونك هنا غير كتفسير بسيط، او مومون ديال لي ريغل هرمون ديال الاستروجين تيهبط، ملي تيهبط معاه هرمون السيروتونين. هرمون السيروتونين هو اللي كنسميوه حنا بهرمون السعاده. ملي كيكون هابط في الجسم ديالك سي نورمال انه كتحسي بواحد التعكر ديال المزاج، بواحد العصبيه، كتولي ما حاملاش راسك، ما حاملاش راجلك، ما حاملاش موالين الدار، ما حاملاش ولادك، ما حامله حتى شي واحد حداك. هذا سي نورمال. دونك هنا زائد زعما بعض الاعراض الاخرى اللي كتظهر، كيبدا تبان لك واحد الحبوبه هي عاد كتنوض من كتعرفيها فين جات، سورتو ملي كتجيك في الوقيته اللي عندك فيها شي مناسبه ولا معروضه يعني معروضه ولا هذا. دونك هنا الحل شنو هو؟ الحل انه تاخدي اغذيه اللي غنيه بالتريبتوفان. التريبتوفان هو واحد البريكورسور ديال السيروتونين، يعني حاولي تاخدي شي حاجه فيها تريبتوفان. نخلي لكم لا ليست ديال الاغذيه اللي فيها تريبتوفان. وكذلك حاولي ما امكن ان مثلا تخرجي، ان ما تبقايش منعزله، سورتو اللي كنتي غير في الدار ما تبقايش منعزله غير في الدار، باش تبدلي كومسا تبدلي الجو ديالك. كذلك مومون ديال لي ريغل، العيالات اللي تيتبعوا حميه لانقاص الوزن يحاولوا ما يتعبروش في هاد الوقيته هذه، لان صافي كيتفقسوا، كيبان لهم انه بالعكس كيتزاد الميزان في هذيك الوقيته هذه، راه كيكون غير احتباس ديال السوائل في الجسم. فبلا ما تعبري في هذيك الوقيته باش ما تحبطيش سهل من بعد. وحاولي ما امكن انك تركزي على الماكله ديالك، شويه ديال العديسه، شويه ديال الباربا، شويه ديال كبيده، ولا يعني المصادر ديال تكون مصادر ديال الحديد. حاولي تشربي الماء مزيان. وكذلك اذا كان كيجيك مثلا لاغاكل كتجيك بلوجع، حاولي تاخذي بعض الاعشاب اللي تعاونك، مثلا بابونج، مثلا نافع، فهادو غادي يعاونوك مزيان. وحاولي مثلا كذلك تحاولي تساعدي العضلات ديال البطن ديالك الارتخاء. حاولي تعملي واحد لابيوت سخيخه واحد شويه على البطن ديالك باش تعاوني هذاك الوجع ما يبقاش، وترخي داك الكونتراكسيون اللي كتكون في العضلات تما صافي. دونك وحاولي ما امكن ان تدفاي وتلبسي مزيان، يعني ما تستعمليش حاجه اللي بارده بزاف تاثر عليك هكذا. فوالا، ما عرفتش كاينين اسئله اخرى بلاتي نفكر. سؤال اخر كان على لا غروسوفوبي. لا غروسوفوبي هو واحد المصطلح دخل مؤخرا في الديكسيونير لاغوس. اش كيعني بحال كنقولوا واحد التنمر على الناس اللي غلاط. مثلا تتكون شي وحده زايده في الوزن تيبقاو يضحكوا عليها، ولا كيبقاو ينقصوا منها، ولا كيبقاو يقلوا منها. واحد السيده اللي تواصلت معايا تقول لي انها كتعاني بواحد الشكل كبير من لا غروسوفوبي، كتعاني من واحد الشكل كبير من التنمر ديال الناس. وهي المشكله ديالها ان
ماشي غليظه لانها يعني النظام الغذائي ديالها خايب، ولكن عندها مجموعه ديال الامراض ومجموعه ديال الادويه اللي كتاخذهم. دونك هنا بالنسبه لهذه الفئه ديال الناس كنقول لهم انه ما تسوقوش ما تديوهاش في الناس، لان غادي يهضروا فيكم، كنتي غليظ غيهضروا فيك، كنتي ضعيف غادي يهضروا فيك. حاولوا تقبلوا ذاتكم، تبغيو الجسم ديالكم وتقويوا الشخصيه ديالكم، ما ديوها حتى شي واحد. اذا كنتي مريض حاول تعالج الخلل يعني اللي عندك. اذا كان عندك واحد زياده في الوزن حاول تنتبه للصحه ديالك وتنقص من الوزن ديالك، ماشي على دوك الناس كيفاش كيشوفوك، ولكن على قبل راسك انت. حاولوا، هي راه ماشي شي حاجه اللي سهله انك تاخذ هذيك الخطوه الجريئه باش تغير واحد النظام غذائي اللي تربيتي عليه وكبرتي عليه وعاجبك، وباش تخرج من هذيك لازون ديال الراحه اللي عشتي فيها. ولكن الامر كيستحق شويه ديال التضحيه، فحاول تشجع راسك، حاول يعني تلقى شي حاجه اللي تموتيفيك كومسا باش يعني تنقص من الوزن ديالك. مي سينو ما يكونش لو ريبير هو دوك الناس اللي كيتنمروا عليك او دوك الناس اللي كيبقاو يهضروا فيك او لا نو. حاول تجاهلهم تماما تماما تماما، لان راه كيف كاينين ناس نحفاء حتى هما كيعانيوا من هذا التنمر، وكاينين ناس اللي نحفاء وكيمشيو ياخذوا التحاميل باش يغلاضوا، يعني كل واحد والعقليه ديالو، كل واحد وشنو باغي. فانت ولا انتي ما تكونوش ضحيه ديال هادوك الناس اللي كيحكموا عليكم، لا، كونوا اشخاص مقتنعين بذاتكم، شخصيتكم قويه، كتبغيو راسكم، كتبغيو الخير لراسكم. اذا كنتو كتبغيو الخير لراسكم سي نورمال غادي تفكروا في الصحه ديالكم، وغادي تحاولوا انكم ديروا واحد شويه ديال الجهد باش تغيروا واحد النظام اللي عشتوا عليه مده سنين وما كانش مناسبكم. دونك كان هذا هو الفيديو ديالنا اليوم، نتمنى انه يكون جاوب على بعض الاسئله ديالكم وفادكم. شكرا لكم، نتلاقاكم على خير فيديو مقبل ان شاء الله.